لما نتكلم عن التاريخ المصري القديم أول شيء يخطر في بالك الفراعنة، وكثير مننا نظن أن التاريخ الفرعوني مرتبط بالقاهرة، ولكن الشيء اللي ما نعرفه أن الأقصر كانت هي عاصمة مصر في العصر الفرعوني. هذا هو الجزء الأول من رحلتي إلى الأقصر. لا تنسى تشترك في القناة ويلا نبدأ الحلقة. يا هلا وصباح الخير والسرور من القاهرة. حاليا الساعة 3 الصباح تقريبا، وعندي يوم واحد فقط اللي هو اليوم عشان أزور الأقصر وأرجع بالليل. رحلتي بعد شوي إن شاء الله من القاهرة على الأقصر، وراح أرجع بالليل إن شاء الله إلى القاهرة مرة ثانية. هل يكفي يوم واحد الأقصر أم لا؟ سنرى ذلك. أصلا أنا صحيت على الإزعاج اللي في الغرفة اللي جنبي، كل الناس سهرانين وحاطين أغاني فل. يا أخي الساعة 3 بالليل، خلون الناس ينامون. يا أخي تبي تسهر راح يسهر برا، وش اللي قاعد تسهر لي هنا في الغرفة ومعلي الصوت أعلى شيء؟ أنا متأكد إن طبلات الأذان حقاتها رايحة وطي. أنا ما أدري الحين تسمعون الصوت ولا لا، ترى هذا بعد ما اشتكيت مرتين عليهم وقصروا، بعدين رحت اشتكيت بعدين قصروا. يا أخي كمان يا أخي، وش ذا الاستهبال ذا؟ الصوت عالي مرة يا أخي، مرة عالي، تو ماتش. هيا ننطلق إلى الأقصر ونرى ماذا لدى أقصر لتقدمه. المحطة الأولى كانت معبد الكرنك، وهذه واحدة من الأشياء اللي لابد تشوفها في حياتك. النقوش والأعمدة اللي كانت موجودة في هذا المعبد خلتني أنبهر من دقة التصميم اللي كانوا الفراعنة مشهورين فيه. هذه المحطة الأولى لجولتي في الأقصر. خلينا نعطيكم انطباع بسيط عن هذا المعبد الجميل. معبد خرافي يا أخي. هذا المعبد العظيم انبنى على مدى 2000 سنة، وكان مخصص للإله آمون را اللي هو آلهة الشمس. فكان كل فرعون يجي يضع لمسته في هذا المعبد. كان مثلا يوسع، يزين الأعمدة، يبني بعض الأعمدة، يبني سكشن جديد وهكذا. هذا العمود اللي خلفي، هذا العمود الطويل هذا يعتبر أعلى عمود موجود في مصر، وبنته الملكة أو الفرعونة حتشبسوت. هذه الأعمدة كانت موجودة بالمعابد بشكل عام. كانت تب حقها، الراس حقها مغطى بالنحاس والذهب. ليش؟ عشان يخلون أشعة الشمس تجي عليه، وأشعة الشمس هذه كانت تعكس إلى أبعاد بعيدة، فالناس صاروا يعرفون، كانوا يعرفون يقول لك مثلا أوكي هناك في معبد. شفتوا الأعمدة الجميلة الرهيبة هذه؟ يا أخي أعمدة كبيرة عملاقة جدا. هالأعمدة هذه يوجد منها 136 عمود في قاعة واحدة، وهذه القاعة كانوا يقولون إنهم يجمعون فيها القرابين عشان يقدمونها للإله آمون را. بس ما أدري، أنا أحس إن المكان جميل جدا، بس السبب مو مرة أقنعني يعني. تنقسم الأقصر إلى قسمين بواسطة نهر النيل، القسم الشرقي والقسم الغربي. القسم الشرقي بما أن الشمس تشرق عليه أول فهي تعبر عن الحياة، فعلشان كذا كانت كل المعابد في القسم الشرقي لأقصر. والقسم الغربي لأن الشمس تغرب من الغرب وتعبر عن الموت، كانت المقابر وأماكن الدفن كلها في الجزء الغربي من أقصر. الغريب جدا في الموضوع أن إلى يومك هذا هذه القسمين من مدينة الأقصر مختلفين تماما عن بعض. الجهة الشرقية هي جهة حضارية أكثر، ويختلفون في العادات والتقاليد وأكلهم ولبسهم عن الجهة الغربية اللي تعتبر من الصعيد، ويعتمدون على الزراعة بشكل عام، وعاداتهم تختلف تماما عن عادات الناس اللي عايشين في الجهة الشرقية، مع أن اللي يفصلهم نهر تقدر تعديه في خلال 5 دقائق. الوجهة الثانية اليوم هي وجهة معبد الأقصر.
ومعبد الأقصر بنوه اثنين من الفراعنة، رمسيس الثالث وأمنحوتب الثالث. الرسومات هذه ترى كان فيها ألوان قبل، زي ما انتم شايفين في الزاوية هنا فوق كانت في ألوان أول، بس راحت مع الوقت لأنها صاير لها آلاف السنين. وهنا نقدر نشوف بقايا الألوان بعد. في فترة من الفترات كانت المسيحية هي الديانة الأساسية في مصر، فحولوا المعبد هذا إلى كنيسة وحطوا رسوماتهم فوق رسومات الفراعنة. في تصليحات قاعدة تصير، فعشان كذا في إزعاج وماني قادر حتى أتكلم. الناس شغالين على قدم وساق عشان احتفالية الشهر الجاي. في عهد أخناتون قرر إنه يسوي مواساة بين الرجل والمرأة، فعشان كذا تلقى التمثال حق توت عنخ آمون والتمثال البنت بنفس الحجم تقريبا. هذا تمثال توت عنخ آمون. جاء رمسيس الثاني وسوى التمثال حقه هنا وحط نفسه أعلى من توت عنخ آمون. الجزء هذاك بناه أمنحتوتب الثالث، ومن هنا ورايح إلين هنا هذه الجهة كلها سواها رمسيس الثاني. رمسيس الثاني كان من الفراعنة اللي شايف نفسه بشكل كبير، ودائما يبغى الشيء اللي هو يسويه يكون أحسن من غيره ولا أحد يقدر يقلد أبد. فعشان كذا لما تشوف الأعمدة هنا، هذه الأعمدة اللي ورايا تلقاها كلها أعمدة كبيرة مرة ومرتفعة مرة، لأنه هو كان يبغى إنه يكون ما له مثيل في أي شيء. شوفوا هذه زوجة رمسيس الثاني، كانوا يحطون الزوجة بحيث إن ما تطلع فوق ركبة الزوج حقها. فزي ما قلت لكم شوفوا رمسيس الثاني، هذا التمثال حقه وهذه زوجته هنا. شوفوا زوجته ما تتعدى ركبة الرجل، هذه الزوجة عشان تكون واضح أكثر. من قوة شوفة النفس كان عند رمسيس الثاني إنه سوى نصب 13 تمثال في ساحة واحدة لنفسه طبعا. هذا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 تمثال. 11 منهم وهو رجل اليسار قدام، وهذه تمثل حالة الحرب عند الملك، وتمثالين من التماثيل وهو قاعد، هذا يسمى بالوضعية حقت الحكم. معبد الأقصر هو المكان الوحيد اللي فيه معبد فرعوني وفيه مسجد وفيه كنيسة في مكان واحد، والجهة الخارجية حط فيها 6 تماثيل لتماثيله. شفت العمود هذا اللي وراي؟ هذا العمود كان له عمود مماثل في المنطقة هذه في هذا المكان، وجت فرنسا قالت حنا نبغى هذا العمود، وعطوهم إياه هدية مقابل ساعة موجودة في مسجد محمد علي في القاهرة. ويقول لك الساعة كانت خربانة بعد، فكانت ديل بايخة جدا. في عصر الفراعنة كان معبد الأقصر مربوط بمعبد الكرنك عن طريق هذا الطريق الطويل. طول الطريق تقريبا 3 كيلو، راحوا عاد والآن بناء هذا الطريق. الشهر الجاي راح يكون افتتاح الطريق هذا، وهذا الطريق تقريبا 3 كيلو كله موجود عليه أبو الهول. رحلتي إلى الأقصر ما انتهت. في الفلوج القادم إن شاء الله راح نستكشف معبد مذهل من المعابد، وهو معبد حتشبسوت، وأيضا راح نروح ونعرف وش هو وادي الملوك بالضبط. اشترك في القناة علشان ما يفوتك أي جديد، ونشوفكم في الفلوج القادم إن شاء الله.